بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المشاهدين، أهلا بكم في حلقة جديدة ومهمة للغاية، ويعني تتعلق بموضوع ضعف العضلات اللي بيصيب كل إنسان، لا يفلت منه أي إنسان. وضعف الأعصاب، كل الناس بتقول لك أنا يعني خلاص بقيت ما بقدرش أعمل المجهود اللي كنت بعمله قبل كده. أنا بقيتش أقدر أطلع السلم، أنا بقيت خلاص بجيب عصاية أو عكاز وماشي عليه، أنا بقيت منحني وهكذا. فيعني أمر يعني شبه حتمي على البشر ان هم يولدوا ضعاف، ثم تقوى عضلاتهم واعصابهم، ثم بعد ذلك يحصل ضعف وشيبه وهكذا. ولكن الموضوع المهم بقى بالنسبه للاطباء وبالنسبه للعاديين، متى يجب علي التحرك لعلاج الموضوع ده، للتقليل منه، لمد فتره قوه العضلات دي لاكتر فتره، لان لقوا ان عضلاتك وجسمك واعصابك دي كلها لها علاقه بصحتك تماما. فعاوزين نلاقي اختبار موحد وبسيط يقدر الانسان يعمله، ويقدر الطبيب في عيادته او في مستشفاه حتى يقول للممرض او الممرضه اعمل لي الاختبار ده للشخص ده عشان نعرف يعني صحته قد ايه. بل العكس، يعني تطور الامر اكتر زي ما هنشوف في البحث بتاع النهارده، ان هم بيقولوا ان نقدر من خلال الاختبار ده نتوقع يعني طبعا كله بمشيئة الله سبحانه وتعالى، ان خطر الوفاة بتاعة الشخص اللي هيفشل في هذا الاختبار في خلال ال10 سنين القادمة هيبقى خطر الوفاة عالي جدا، وايه هي الامراض اللي ممكن يموت بيها، وده من خلال التجارب. احنا يعني دايما بنتكلم بابحاث وابحاث جديده. البحث ده لسه منشور من اسبوع بس، والباحث الرئيسي فيه استاذ كبير جدا من البرازيل. وطبعا البرازيل دي بلد الرياضه وبلد الطب الرياضي والكلام ده. استاذ كبير ضخم عنده مئات الابحاث في موضوع الطب الرياضي، وعنده مركز تدريب كامل للطب الرياضي اسمه كليمينكس تريننج سنتر، وهو ده اللي عمل فيه الابحاث بتاعته على الاف الناس اللي جايين يقولوا له اشتكوا احنا عاوزين نشوف صحتنا عامله ايه، هنتدرب تعمل تمارين ايه، مهتمين بصحتهم. فاخذ اذنهم وعمل عليهم الابحاث دي ووصل لنتائج رهيبه. هي انت لو فشلت في الاختبار ده في خلال 10 سنين ممكن تموت. الأعمار بيد الله. احنا كمسلمين بنؤمن بالأسباب وبالمسبب، هم بيؤمنوا بالأسباب بس، ولكن احنا بنقول ان دي نسبة توقع وتنبهك انت اذا فشلت في هذا الاختبار انك انت تلحق بقى وتعالج الموضوع ده عشان نأخر الحكاية دي، عشان نعيش بصحة جيدة أطول فترة أو الفترة اللي كاتبها لنا ربنا سبحانه وتعالى. الدكتور ده اسمه كلاوديو أروجو، وده أستاذ في البرازيل، واشترك في البحث ده معاه بقى ناس من فنلندا وناس من استراليا وناس من الولايات المتحدة وناس من انجلترا. يعني انا هحط لينك البحث ده في المصادر للدكاترة والناس اللي هم مهتمين بالطب الرياضي، ان هم يرجعوا للاصل البحث ويشوفوا النتائج الرهيبة المبهرة دي. الاختبار بسيط وسهل جدا، سهل للغاية. كل اللي هتعمله او اللي هم عملوه ان هم جابوا الناس اللي اتبرعوا يعني يشتركوا في الاختبار ده، وقالوا لهم انتوا هتقفوا على رجل واحدة بطريقة معينة، غير الطرق اللي موجودة في التدريبات. يعني انت لو دخلت على اليوتيوب هتلاقي فيه تدريب القدم، الوقوف على قدم واحدة ده. انت هتقف على رجل واحدة حافي القدمين، سواء الرجل الشمال او الرجل اليمين، تمد ايديك تفردهم جنبك، وتجيب رجلك اللي انت مش واقف عليها ورا، يعني ورا رجليك، تحطها زي ما في الشكل اللي عندك كده ورا، او سندة على السمانة بتاعت رجليك، وتكون جنبك حد عشان احتمال في الناس اللي هم كبار بالذات ممكن تقع وانت بتعمل الاختبار ده، يكون جنبك حد او جنبك حاجة تسند عليها، وتقف على الرجل الواحدة دي لمدة 10 ثواني متواصلة. ثم ممكن تكرر الموضوع ده، تعمل 3 محاولات، ثم تكرر الموضوع على الرجل الثانية. لو عملته على الرجل اليمين تكرره على الرجل الشمال. عملوا الكلام ده مع أكتر من 1700 واحد، وبدأوا الدراسة دي من سنة 94، وأنهوها كلها سنة 2020، وعملوا بعد كده الحسابات الرهيبة والإحصائيات ونشروا البحث من أسبوع بس في يونيو 2022. وصلوا لإيه بقى الجماعة بتوع زمايل كلاوديو أروجو دول؟
وصلوا ان في حوالي من ال 1700 في 348 واحد، يعني حوالي 20% من المشاركين فشلوا في الاختبار ده، ما قدروش يقفوا على رجل واحده لمده 10 ثواني متواصله. فدول مجموعه النو جروب. بقيه ال 80% تقريبا نجحوا في الاختبار ده. من ال 1700 دول بيسموهم مجموعه اليس جروب، اللي هم نجحوا في الاختبار ده. طيب لو ايه بقى الاعمار بتاعت الناس دي كانت كلها متفاوته، بس معظمها في الخمسينات والستينات والسبعينات. فلو ان مع تقدم في العمر بتزداد نسبه الفشل في اداء الامتحان الصغير البسيط ده. فيعني مثلا الناس اللي من سن 51 سنه ل 55 سنه، يعني لسه شباب كده ما شاء الله، يعني 55 سنه اقصى حاجه، لقوا نسبه 5% منهم بس اللي فشلوا في اداء الاختبار ده. لكن من كام بقى سنة؟ من 55 من 55 ل 60 كانت 8%، أزيد منهم شوية فشلوا في الاختبار ده. طيب الناس الجماعة اللي هم بقى من 61 ل 65 بدأنا نكبر سنة كده، فكانت نسبتهم 17%، 18%، نسبتهم 18% منهم سقطوا. يعني تقريبا خمس الناس، واحد من كل خمسة ما قدرش يقف على رجل واحدة 10 ثواني. اما بقى بالنسبة للناس اللي هم اخواننا الكبار 66 سنة ل 70 سنة، فدول كانوا يعني 36%، حوالي تلتهم، يعني اكتر من التلت بشوية، يعني واحد من كل ثلاثة، واحد ينجح يسقط واثنين ينجحوا في الوقوف على رجلهم لمدة 10 ثواني. جماعة بقى اللي فوق 75 سنة كانوا يعني فاشلين بنسبة تصل إلى 55%، يعني أكتر من نصهم، أكتر من نصهم كان بيسقط في الامتحان ده. وده يدل على إن كل ما تقدمت بالعمر كل ما ضعفت عضلاتك، وده شيء أمر الله، يعني ده طبيعي. هم بس هنا بيقولوا إيه؟ إن الموضوع ده الجماعة اللي فشلوا دول جابوهم بقى، احنا قلنا في حوالي 300 واحد فشلوا، جابوهم قاسوا يعني تابعوهم على مدة 10 سنين، لقوا ان في حوالي 123 واحد منهم ماتوا في خلال ال10 سنين دول. الناس دي ماتت. طيب وايه الامراض اللي ماتت بيها؟ مات منهم 7.2 سرطان، في 32% امراض قلب واوعيه دمويه، يعني امراض القلب والاوعيه الدمويه يعني واخده حقها مع الناس دي اللي هي فشلت في الاختبار ده. في امراض جهاز تنفسي 9%، وناس ماتت بمضاعفات الكورونا كوفيد حوالي 7% من الناس اللي ماتت، ال 123 واحد دول. الغريب والمفاجئ بقى ان لقوا ان معظم الناس اللي فشلت في الاختبار ده سواء عايشه او ميته كان دايما عندهم امراض القلب، دهون عاليه، واهم حاجه ان معظمهم كان عندهم سكر. معظم الناس اللي فشلت، صحيح في ناس اللي هي السليمه اللي نجحت عندها سكر وعندها الحاجات دي كلها، بس النسبه عاليه. يعني مثلا الناس اللي فشلت في الاختبار ده وعندها السكر كانت 37%، لكن الناس اللي نجحت فيه وعندها السكر كانت 13%. فمعنى كده ان مرض السكر يعني بيسرع من عمليه ضعف العضلات وضعف الجسم عموما. فده توقع يعني، والامر كله بمشيئه الله، ولكن يديك انت اشاره، ويدي الدكاتره هم بيطالبوا في البحث ده، بيقولوا يا اطباء يا دكاتره ده تيست بسيط جدا، لا بيكلف ولا عاوز اجهزه ولا عاوز حاجه. خده في العياده بتاعتك، اي مريض يجي يخش عندك سنه يعني فوق 35 40، حتى لو ممكن شاب، اختبروا واعملوا الاختبار ده. اي واحد منكم اللي بيسمع الفيديو ده يبدأ يعمل الاختبار ده. فشل فيه دي علامة مش كويسة، ولازم فورا يبدأ يعالج عضلاته ويشوف بقى الامراض لو في عنده امراض تانية مصاحبة. انا عملت كذا فيديو عن موضوع ضعف العضلات وضعف الاعصاب ده، هحطهم لك هنا، يعني هتلاقي فيديو هنا يظهر عندك عن موضوع 6 أو 7 طرق لعلاج ضعف عضلاتك. يعني ده يعتمد على مدى قوتها، لو هي في بداية الضعف انت في مكملات غذائية، لو هي مش ضعيفة اصلا في تدريبات رياضية وتعملها عشان تحافظ عليها، تبدأ في مكملات غذائية. لو احنا بقى خلاص الدنيا ضعفت قوي، في اشياء اقوى. فالفيديو متدرج. في كمان فيديو عملته عن الكارنيتين،
والكارنيتين ده هحطه لكم برضو هنا. الكارنيتين ده مهم جدا لتقوية العضلات مع بقية الفيتامينات، فيتامين د، ونبدأ نتحرك لأن الموضوع خطير جدا. نسبة الناس اللي توفت في خلال 10 سنين من الفشل في التست ده عالية. ده اختبار يقدر يدلك على صحتك هتبقى عاملة ازاي. في نفس الوقت في بقى احنا يعني ايه حاجة اضافية. هتلاقي هنا عندك قدامك تدريبات ممكن الجماعة الكبار يعملوها، ويكون عنده بقى كرسي ساند عليه ولا حاجة في وجود حد ان يعملها، ان ازاي يتدرب على تقوية عضلاته، ازاي يقف يعمل التست ده، يعمل الاختبار ده ويتدرب بطريقة تانية غير اللي هم قالوها. مش لازم يحط ايديه جنبه، ممكن يحط ايديه يرفع ايديه بأي شكل. هم عشان يوحدوا بس عملوا الاختبار ده. ده بالنسبة للمعلومة الجديدة المهمة جدا جدا اللي عندنا النهاردة. وإلى لقاء آخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.